الحمد لله الذي رفع شأن العلم وأعلى قدر آله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون اتقوا الله تبارك وتعالى، فاتقوى الله سبحانه وتعالى سبب موصل للعلم الذي سلم النجاة بإذن الله. واتقوا الله ويعلمكم الله. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ووسيلة لذلك كله. جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله، كما روى الإمام مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فيا أمة الإسلام، كم في كتاب الله من الآيات الكريمة في هذا الموضوع المهم. ألم تقرأوا قول الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فيا أمة الإيمان، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وهو الأنيس في البهجة والصاحب في الغربة والمحدث في القلبة والسلاح على الأعداء. يرفع الله به أقواما فيجعلهم في الخير قادة، ترغب الملائكة في مجالستهم وبأجنحتها تحفهم، ويستغفر لهم كل رطب ويابس وحيتان البحر وهضام. فيا أبناء الإسلام ويا طلبة العلم، يا من شرفكم بالنهل من ميراث النبوة، اتقوا الله عز وجل في طلبكم، واعتنوا بالعلم الشرعي، واسلكوا المنهج الصحيح، واطلبوه من أهل الموثوقين. وأخيرا، أسأل الله أن يرزقنا الجميع العلم النافع والعمل الصالح. أقول قولي هذا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.